افوز البنت مع اعتزازي بالبنت، البنت تجيب معها عائلة كاملة. الشاب بعض مرات يجي بوحده، بعض من المرات يجي بوحده. اني خسرت هنا، ما ربحت، بس من افوز البنت تجي هي والعائلة كاملة. اي، شفت. حصلت شغلتين هنا، المطعم اشتغل واسمي صار رايج. مرة من المرات صادفتني شغله على هذا الاساس، خابرني صديقي من الزنجيلي الساعة 1 بالليل، نايم انا. قال لي جماعة بالليل بالزنجيلي قاعدين ويحجون عليك اربعة هم. قلت له ليش؟ قال هذا يفوز بس بنات. قلت له الساعة 1 بالليل ويجيبون طاري، هذا اللي اريده. اسم المطعم ايش قد يجي رايج يروج بين الناس، انا اشتغل. ايش قد يجي اسم ابو جنة، انا اشتغل. سواء بالانتقاد السلبي، سواء بالدافع، سواء بالانتقادات، سواء بالتعليقات، سواء بالغلط، سواء باي شيء، انا اشتغل. ما طول اسمي رايج انا اشتغل. ده ينطيك دافع. ده يعطيني دافع إنه أنا انه أشتغل. تكمل. قاعدين بشله اربعة خمسه، واحد حكى عليه قال بدي شو نروح نتغدى عنده، شو نروح نتعشى عنده، ولهذا اغلب الاوقات تجين تقعدين عندي بالمطعم ما تلاقين طاولة فارغة.